السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم في المحاضرة الثالثة من كورس Classic Control. في المحاضرة اللي فاتت اتكلمنا عن Element of Classic Control Circuit. عرفنا مجموعة من الديفايسز بتكون منها دوائر الكنترول، تعرفنا على دائرة الباور ودائرة الكنترول في التحكم الكلاسيكي. في لكشر اليوم هنتكلم عن الأكتس سيموليتر، وهو برنامج محاكاة هننفذ عليه دوائرنا إن شاء الله. وهنبدأ بأول دائرة اللي هي Basic Application Motor Start Stop. طيب how to download and install أكتس. هحط لكم في الديسكريبشن بوكس لينك لداونلود للأبليكيشن، سهل جدا، مجرد ما إنه ندخل جوجل ونكتب أكتس simulation download هو free already، فبتجينا على طول، يعني أول لينك بيجينا لتنزيل البرنامج. وتسطيبه سهل جدا وحجمه صغير، ما بياخد زمن، كلها next وبينتهي. طيب بعد كده هندخل نشوف الابليكيشن من جوا والديسكتوب واللايبراري وكل حاجة. طيب قبل ما نتعرض للابليكيشن في حاجة صغيرة عاوزة أوضحها لكم. طيب تكوينة الدوائر العامة، علشان لما نجي نشتغل على الأكتس بنلقى إنه في devices ما موجودة، فلكن إحنا المفروض نكون عارفين التخطيط الأساسي للباور سيركت وللكنترول سيركت أصلا بيكون كيف. ولو ما في عناصر ما موجودة فنحن نكون فاهمين إنه في عناصر ما موجودة، ده عجز في البرنامج، ما إنه الحاجة دي ما مهمة أو ما ضرورية. نبدأ بالباور سيركت. عموما الباور سيركت هي اللي بتكون شبه ثابتة أو تغيراتها ما كثيرة. كل التغيير والديزاين والإبداع بيكون في دائرة الكنترول. طيب الباور سيركت بيبدأ لي بالباور سبلاي. طيب مثلا شغالين 3 phase RSC، بتدخل على السيركت بريكر، بتدخل بعد كده على الكونتاكتور، دي النقاط بتاعت الكونتاكتور. هنعرف انه النقاط دي الكونتاكت بتاعته، وعندنا الكويل بتاع الكونتاكتور بيجينا في دايرة شنو؟ في دايرة الكنترول، بيكون موجود في دايرة الكنترول. تمام. طيب بعد كده بيجينا الاوفرلود ريلي، بيكون مركب مباشرة على الموتور. فدي هنا عندنا دايرة الباور. فلما نكون عاوزين نرسم دايرة باور ناخد في ذهننا انه ده الشكل الاساسي لدايرة الباور. طيب دايرة الكنترول بيكون فيها الكنترول، يعني بنلقاها في البرنامج، بس عموما بتتكون لي برضو من الفازة نيوترال، بتخش على الستوب سويتش اللي هو مفتاح الإيقاف، بيكون عندي برضو مفتاح الستارت اللي هما ديل قلنا بوش بوتون. تمام. بعد كده بتخش على العناصر اللي هما بيكون الكويل بتاع الكونتاكتور، بيكون عندي تايمر، بيكون غيره. في النهاية الكويل، مثلا الكويل بتاع الكونتاكتور لو أخدنا في الحالة دي كونتاكتور عندنا A1 و A2. A1 بتكون جاية من المفتاح بتاع الستارت، وبعد كده الN بتوصل معاها النيوترال، وفي حاجات هنا في النص هنتعرف عليها في البرنامج. طيب بالنسبة انه كان في سؤال الليكشر الفات عن انه ليه بنستخدم البوش بوتون بدل عن التوجل سويتش، مع انه الاتنين قلنا بيأدوا نفس
الوظيفة. طيب لو جينا فكرنا في البوش بوتون بنلقى انه لما اضغط عليه وبغير النقاط، ولما تشيل يدك بترجع النقاط زي ما كانت. اما التوجل سويتش بيكون ثابت في الستيت بتاعته، فلما تغيره اون يظل اون الى ان تجي ترجعه تاني اوف. طيب الفايدة بتاعت البوش بوتون مثلا لو حصل انقطاع في التيار الكهربائي في البلانت اللي انا شغال عليه، فبالطبيعي انا بعد حترجع النقاط لوضعها الطبيعي. فلما يرجع التيار تاني هحتاج انه انا امشي ارجع تاني النقاط او تاني اشغل الدائرة، عكس التوجل سويتش اول ما يرجع التيار الكهربائي يشتغل او يواصل شغله. فهنا ممكن لو كان شغال في حاجة او مقص او خراط او كده فدي ممكن تسبب مشكلة، فيستحسن هو البوش بوتون او المفتاح المناسب هو البوش بوتون. وحنعرف حنحل مشكلة انه هو بيرجع كيف طوالي او غيره لما ندخل للبرنامج. طيب اول ما نفتح البرنامج بيكون بالشكل ده. عندنا دي اللايبراري تحت البرنامج، سطح المكتبة. عندنا فايل زي اغلب البرامج او زي كل البرامج. عندنا edit window help، هنا بنفتح فايل جديد. هنا بنفتح فايل اشتغلنا عليه وسيف وبرنت. ودي اللايبراري، وده صندوق يعني بيظهر لنا كل ما نضيف element بيكون معروض. يعني لو فعلناه مكتوب فيه element not used، يعني كل ما نستعمل element حنلقى مكتوب اسمه هنا. ودي الحتة اللي بنعمل منها run للسيموليتر. طيب بالنسبة لللايبراري بنلقى ال AC power supply، فتحنا عليه بنلقى 3 phase RST وفازة واحدة اللي هي مثلا التي برا والار برا والتي برا والار برا والاس برا، وكمان النيوترال. بعد كده نجي للكومبوننت بنلقى switches 3 بول دبل ستيت سويتش، الكونتاكتور نلقى الكويل بتاع الكونتاكتور، لمبة بيان، نلقى الليميت سويتش normally open triple contact normally closed triple contact start button stop button. نجي للاندكشن موتور بنلقى single induction موتور، وبنلقى 3 phase induction موتور. وفي systems جاهزة مصممة الاليفيتر والجيت، عندنا 2 جيت وبنلقى الاليفيتر. طيب احنا عاوزين نعمل دايرة start stop للموتور، وبالطبيعي نبدأ بالكنترول بعدين بنجي ننفذ دائرة الباور. بس لأن احنا اتكلمنا حالي قبل شوية عن دائرة الباور فخلينا سريع ننفذ دائرة الباور. زي ما ذكرت ونوهت انه اكتس ما فيه كل الكومبوننت، يعني لو لاحظنا مثلا السيركت بريكر ما موجود، الاوفرلود ما موجود، فنحن عارفين في ذهننا انه المفروض يكونوا موجودين بس في السيموليتر ما متاحين. مثلا في سيموليترز تانية زي الاوتوميشن ستوديو بيكونوا موجودين، ولو قدرنا بعد في الليكشر الجاي ممكن اخد لكم سكرين شوت للاوتوميشن ستوديو. طيب نبدأ ننفذ الدائرة بتاعتنا. اول حاجة عندنا 3 phase power supply. طيب عشان يظهر عندي العنصر بضغط بعمل عليه دبل كليك يكون ظهر. طيب باخده نيجي نبدأ هنا ده 3 phase power supply. طيب بعديه عندنا شنو بيجي بعديه؟ شنو بيجي بعديه؟ السيركت بريكر واللي هي نحن قلنا هنا ما موجود. بعديه بيجي الكونتاكتور. طيب نجي للكونتاكتور ما حناخد قلنا الكويل، حناخد الكونتاكتس. نجي ناخد normally open contact normally open contact نعمل لها rotate. تمام، ونوصلها من الطرف للطرف من الطرف. تمام، دي الكونتاكت. بعديها عندنا الاوفرلود، حتى بعديه الموتور. اوفرلود ما موجود، نجي
للموتور عاوزين 3 phase induction motor برضو 3 phase induction motor. كده دائرة الباور بتاعتنا انتهت. طيب نجي لدائرة الكنترول. أول حاجة هيكون برضو عندنا قلنا باور سبلاي، ناخد سنجل فيس مثلا سي دي، طبعا هنجيب نيوترال. طيب النيوترال خلوه هنا أول. طيب دخلت لنا الكهرباء، هتدخل على شنو؟ قلنا على الستوب سويتش. طيب نجي للستوب بutton، هذا الستوب button نعمل ليه روتيت. طيب عاوزين نسميه، عندنا الثلاثة نقاط دي نفتحها، نكتب فيه يعني ممكن ناخدها. تمام، ده الستوب بوتون. بعديه بيجينا طيب بعد الستوب طوالي هيكون عندنا الستارت بوتون. ناخد الستارت بوتون نعمل له روتيت 72 درجة، نوصله سيريز مع الستوب بوتون. طيب نجي برضو نضغط عليه وتظهر لنا الثلاثة نقاط، نضغط عليها دبل كليك، نكتب عليه ستارت. تمام، برضو هو مدام يعني مظلل كده بالرمادي، ممكن ناخد الكلمة في المكان اللي عاوزينه. طيب بعديها خلاص دخلت الكهرباء. الستوب بوتون هو عبارة عن نورمالي كلوزد كونتاكت، فهو مغلق بيمرر التيار. في حالة أنا ضغطت عليه وهتبقى نورمالي اوبن فهيفصل التيار. الستارت بوتون عكسه، هو نورمالي اوبن، فلما اضغط عليه حتى هيبقى نورمالي كلوز فبيسمح لي بمرور التيار. طيب احنا هنا عاوزين نشغل شنو؟ عاوزين نشغل الكونتاكتور. الكونتاكتور لما الكويل بتاعه يشتغل فهيقفل النقاط، فبالتالي الموتور هيشتغل. طيب طوالي نجي للكونتاكتور، الكويل بتاع الكونتاكتور. نجي نجيب الكويل بتاع الكونتاكتور، نعمل ليه روتيت. تمام، طيب هنا مثلا خلينا نسميه كده. فبقى عندنا ده الكونتاكتور. طيب الكويل قلنا عنده طرفين، الطرف الأول بيتوصل اللي هي A1 دخلت له من الفازة، و A2 بتمشي وين؟ بتمشي للنيوترال. نجيب النيوترال نعمل ليه روتيت. تمام، النيوترال. طيب حاليا السيركت بتاعتنا المفروض تكون شغالة، بس عندنا حاجة انه الكونتاكت المفروض ننسبها لشنو؟ للكي1. بمعنى انه الكونتاكت دي بتشتغل لما الكويل K1 energized يعني اكتف، تصله كهرباء يشتغل. المفروض الكونتاكت دي بالتالي تغير موضعها وتشغل الموتور. طيب احنا نجرب نشوف هل الشغل بتاعنا مظبوط ولا لا. نعمل رن. تمام، نجي نعمل ستارت. حصل شنو؟ طيب خلينا نعمل ستارت كده، الموتور شغال. اول ما اشيل يدي هيفصل. طيب دي مشكلة، احنا شغالين ببوش بوتون، فانا لما نضغط هيشتغل، فاول ما اشيل يدي هيقف شغل الموتور. طيب المشكلة دي بنحلها كيف؟ بنحلها بحاجة اسمها اللاتش.
اللاتش دي هي عبارة عن نقطة مفتوحة بتتوصل توازي مع مفتاح الستارت، بحيث انه تضمن مسار للتيار في حالة انه رجع المفتاح الستارت لوضعه الطبيعي. طيب الكلام ده معناه شنو؟ خلينا ننفذه. طيب نجيب نقطة مفتوحة normally open contact. أول حاجة نفصل السيموليشن، معلش، نجيب normally open contact هنوصلها توازي مع مفتاح السيموليشن. طيب ادي normally open contact بتاعتنا. طيب فايدتها شنو او هتشتغل كيف؟ هي نقطة مفتوحة، هتشتغل كيف؟ هتشتغل ننسبها النقطة دي لمنو؟ ننسبها للكويل بتاع الكونتاكتور. يعني شنو الكلام ده؟ يعني اول ما الكويل بتاع الكونتاكتور يشتغل يبقى اكتف energized، النقطة دي هتتحول من normally open ل normally closed، هتقفل هنا. فاذا التيار هيكون جاي مار هنا وهنا طالما انت ضاغط على السويتش. فاول ما افك الضغط على السويتش التيار هيكون عنده مسار تاني، هأضمن له مسار يصل للكويل، فبالتالي الموتور بتاعي ما هيفصل. طيب نجرب نعمل ستارت، عملنا السيموليشن، نجي نعمل ستارت. الحصل شنو؟ انه اول ما ضغطت الكويل اشتغل، فبالتالي النقطة دي قفلت مع النقاط بتاعت الكونتاكتور هنا. فاول ما شلت يدي والنقطة دي هنا فتحت بقت نورمالي اوبن، التيار لسه عنده مسار تاني عن طريق اللاتش، فبالتالي ضمن تغذية الكويل بتاع الكونتاكتور، فبالتالي الموتور ما زال شغال. طيب لما نجي اعمل ستوب الموتور يقف، ستارت اشتغل، ستوب يقف. طيب لو عاوز اضيف على الدايرة بتاعتي، يعني اضيف فيتشرز اضافية، مثلا لمبات، بحيث انه تكون عندي لمبة بتديني على حالة انه الموتور واقف في وضع الستوب، ولمبة تانية في وضع الستارت. طيب نعمل الحاجة دي كيف؟ نجيب اول حاجة اللامب، هذه اللامب نفس السيموليشن، نجيب اللامب. اوكي، قلنا نحن دايرين كم لمبة؟ دايرين لمبتين في وضع الستارت وفي وضع الستوب. طيب لو فكرنا فيها في وضع الستوب، معناها الدايرة حاليا الموتور بتاعي ما شغال، فالدايرة دي يعني الموتور بتاعي ما شغال. فعلشان اطبق اللمبة دي اقوم اعمل شنو؟ اجيب normally closed contact، normally closed contact، ننزل هنا نعمل لها rotate. طيب normally closed contact ننزلها هنا بعد مفتاح الستوب. طيب اوصلها لللمبة، بديك طبعا فيتشر انك انت تحدد الكولر، مثلا خلينا نختار ريد انه هي ستوب في وضع الستوب. فاللمبة هتكون موصلة مع النقطة دي، هنجي نوصلها هنا للنيوترال. طيب النقطة دي هنسيبها لمنو؟ هنسيبها لكي واحد. فالحاصل هنا شنو؟ انه هتجيني الكهرباء، هتلقى النقطة دي مقفولة لأنه هي نورمالي كلوز، هتوصل لللمبة واللمبة هتكون منورة باللون الأحمر. طيب أول ما يشتغل الكونتاكت هنا، أول ما يلقط الكويل بتاع الكونتاكتور، طوال النقطة دي هتتحول لنورمالي أوبن، فبالتالي اللمبة دي هتفصل. بنفس الطريقة هشتغل على اللمبة بتاعت الستارت. هنا هعمل شنو؟ هخليها
ببساطة شديدة نعمل لها روتيت، هخليها موصلة توازي مع الكويل، عفوا نخليها موصلة توازي مع الكويل. برضو ممكن اجيب نقطة مفتوحة من الكويل واوصلها مع اللمبة واوصلها للنيوترال، فبالتالي لما يعمل كونتاكت هيقفل النقطة فهتشتغل اللمبة، او اوصلها توازي مع. طيب نعدل على الكلر بتاع اللمبة، كلر جرين. اوكي، فدي هنا نعدل عليها نكتب فيها مثلا اون، فبالتالي دي هتكون شغالة في حالة الموتور كان اون، ودي نكتب عليها اوف. تمام. طيب نجرب سيموليشن في وضع الستوب، الموتور ما شغال، اللمبة دي شغالة. لما نجي اعمل ستارت اللمبة دي هتطفي واللمبة اللي هنا هتشتغل، فده في حالة انه الموتور شغال. لما نعمل ستوب، اعمل ستوب، هترجع اللمبة دي تنور احمر واللمبة دي هتطفي، وهكذا. لحد هنا نكون وصلنا لنهاية لكشر اليوم. ان شاء الله تكون الدائرة مفهومة بالنسبة لكم. هنزل لكم سكرين شوت من الدائرة، حاولوا انكم تطبقوها على البرنامج وتتدربوا اكتر وتضيفوا elements اضافية وتشوفوا موضوع اللاتش تكونوا استوعبتوه. ولحد ما القاكم في الفيديو الجاي تكونوا بصحة وعافية يا رب، وتشيروا لاصحابكم الفيديو وكل المهتمين بمجال الاوتوميشن، وفي امان الله.